سلام خميلهم كبرات ختاتلتين حزينا بخوم زوارنا مقدستي معبالتات حزنا قريبنا لنا نحزي كاب مقالة استسمعوا أزر بتي معبالتات دهاي قتلتين استيزو دافتو كمزيل عقاب حقي مقلاس وزقلس حبري تحزنا لنا بيصحفة عقاب حقي كتما مقالة اللومي نقازتنيات أبزهب ومبرها رهيب اتي بماخلاي بيت فردي سوسنة قتلتي زو دافتو نصاز قبر وسانة كمزي قبلو دحر مقلاس يقباين كمزي حتته قليس اللوم بزعباتهم قتلتون أزر رابي رئيتو هيبولو قدم عزينا نايم لعلوي مررحة سراويت بالسقنا زنبرة تقراوي جنرال كم استغنصل زقلت حبريتاون حزنا لنا حيلا يريتيبيا مرحت تقراي علامة زقبر متقعتي أب مقلك كاير كم زغل زقلسو حبريتاتون يوصيوم ظلوم أمون بعد سلطان بالسقنا دكتور أبراهام بلاي كاب سلطانون مقلاي من قصاصاتي قبر مهلاون يقلس يظلم بتماثالي حدا مرحي كم زهاده ما يقلس الله عب السودان مبل خلاي معلتي زقصله خبير متقعتي درون زملكت صبصابون حزنا لنا خلوص زرزر قداتون اللونا كسمو داتا مساي صنيحكم كتكاتول بخبر عدمكم عقاب حقي مقله اب قداي قفعو قتلتن فتحن استزود هافتو حدش خصي كم جمر افليتم بيصحفت عقاب حقي مقله اب قداي زود هافتو ادهبو مغلصي اوصيلهم اتي بيصحفت عقاب حقي كتما مقله لومي ابزوص مغلصي اب قداي قتلت زود هافتو استوهاب وسانه كم زيقبلون يقباين كم زحتلون بعلي افليتلهم اتي عقاب حقي لومي اب قتلت زود هافتو عملكيتو استوهاب وسانه اغباب كم زيبلو بمغلاص نابلعلو بيت فردي يقباني كم زحتت ايو بيصحفت عقاب حقي كتما مقله لومي ابزوص مغلصي حبيرو زلام زود هافتو قدمي 3 عامات نحس 13 عامات مرات اب كفله كتما عد حقي مقلم اب ماخل صرغياتو غوتيتا كم استقتلت يفلطيوم ماخلاي بيت فردي كتما مقله اتي استفصم مقتلت بسب بفيديون بدمصن مرداتات سلازرخبه دما غبن فصمو اب لعلي زبلوم ياريد غبرتلاسين انغسوم حيله ماريامن عد ملكع ماسرتي فريدو نيرم نزي شعبو دما تخصصتي دحري حد عامتنا بمغابايا سبر نزغربو وطرعاني غباني مسرت غيرو نزي غداي زي بناي سبر سلطانو زراي مغابايا سبر لعلوي بيت فردي تግራይ كصاره زغبو نطبي سلازرخبلو ناب ماخلاي بيت فردي كتما مقله كم زملسو يغليصم ماخلاي بيت فردي كتما مقله بزتملسلو نطب مسرت نتيواني داغماي بمرأي حمل 29 عامه مرات نتخصصتي بنصا كسنابتوم وسينيم زي فردقم دلن زي فتح وسانن زتقوم وزحت كوان تخونو بيصحفت عقاب حقي كتما مقله لومين غازطنيات ابزابو مبرهغنا نوسان ماخلاي بيت فردي كتما مقله كم زي قبلون بعلي غليصيم حلافي بيصحفت عقاب حقي كتما مقله ايت تادس بايرو كم زغلصو اتي وسان اغبابنت كم زي بلون نابلعلو بيت فردي كل تግራይ غبان كم زحتتلونيو غليصو زلام اتي غداي كابل علوي بيت فردي كساب سبر بموساد ناي موداتا وسان كركب كم سرح دما بعلي غليصيم اتم تخصصتي حزي باكال اب مقله يحلو ايحلو منم حبريتا كم زي بلو ون تزاريبهم نزي غداي زي كاتولو كاب زنبرو عقبت حقي كتما مقله بوغنوم ماخلاي بيت فردي كتما مقله عد ملك عن مفراد تقملو مرداتات كلهم كم زلو بمغلاص كساب حزي طف مرداتا كم زي لدما غليصيم يخون امبر ولا كوا عقاب حقي اب غداي مزغب زوبد هافتونا بالعلوي بيت فردي غباين تحتته بوليس كوميشن تقول في مرداتا اب مقرب انت زي تحبابيرون العلوي بيت فردي استفلي وسانه كم زي خلنيو زغل زلوم كوميشن بوليس تግራይ بمكتلنا زمرح ابوتي تطرطاري زخونه غبرسلاسي بلاي كم زمرح زفلط خوينو نسو زمرحو تكال بزشاراونت كصاريو الخازي حساب كم زخونن كابزي حليفو دما اتوانا كوميشنر كاف حلافنتو كل عالم زغبانيو غلو هابتريتو زغلص زلوم أبدعدي زودها تفصل جون كم تفوتوا دعمي مزجنن أشكان نتمنى جون تفصل بس مسألة تقول نس بوليس أكلات أصارينا مزجبا بناي سند بناي فيديو مثل تحجزه مصري تخيلوا بتأنا خلا مصري تخيلوا بالعليو خاصة مسيتو أما خلا بيت فردك تمام خلا خاصة مسيتنا ومسألة دما بناي سند مرداتان ترجعوا تخصصون نتذكر ولا مخصص كلا خلص زي قالوا بمسألة كتما مقلة نعد ملك صنع إسرات كوسنا لهم خيري خينو جن تخصصي نتذكر ولا خصي يقوي على بيت فرد غريم على بيت فرد ما توسنا أزنحوا لا سبر مقايا على بيت فرد طلعنا غريم لا على بيت فرد سبر مقايا ما زي صارنا تقول له ملس ولا ما خلا بيت فرد كتما مقلة ما أغلب يتفرد كتما مقلة دما بيتسبر لهاو مملس مسارات نتم كتاري ولا متبهلو قدات أتاري أفتح ما أغلب يتفردي أم جم راز نور مرداتان خز تقارن مرداتان تفعل نقدر له خوي نجن نايم بيتفردنا أنتن نايم معك حقنا ما يولد أنتن حل خادم تزود هاو السنة
تفلي مردات هذه قرر لتها وسنة تدخنا كم بيتفات عقا حقن كم بيروبتن نتستوى وسنة قبل الجوري سيد بخيدي مسرحنا بيتفرقن نتستوى وسنة قبل صديقنا قلتفنا يقاي أغرينا لنا بمسارة لا دعلي زل أكلت تستوى وسنة لك السعر لنا طبعا كنا غرينا مراحي رجمنت الشالقة تقتلو أب مكلاكا سراوي تقراوي مراحي رجمنت الشالقة كم استقتل تقليسهم أب مكلاكا نبرا مرار حازنا برا تقراوي بمنتو مغنيات بمرحتو كم استرشنا مدهان يقدي قليسهم اتي تقراوي ناب غوندر نلوخ أب زي توافر له كم استقتل استقلس خوينو أم مرار حازي مبرا كور 304 كفل سراوي 59 كم زنبرا استقلسهم اتي حبري تاشم اتي تقراوي مراحي رجمنت كاب مسرح استقطب خوينو أب سراوي بلسقنا زلو أبالات مرار حتقارو ترقاقامي متقعتن قتلاتني في تصوم كم زلوجن قليسيهم إذا خمسولنا على حيلا يريتيبيا قبل علي على تمررها حوحات سجمت الموساد من لواتي قبر كم زلو تقليسهم حيلا يريتيبيا على تمررها حوحات يركب لهم يوم عب زبلو مستراويز تبهلو بوتات تختلتي وتادرو سجمتات الموساد زد اليوم مدلوات كم زلو يو من جتاز قلص زلهم وتو من جتات كم زحبرو عبزي زقبر زلو ناي مدلوات مسرح نايوشتي مرقاقص حاورتات عابي ترايس أو كم زلو بمقلاص تسرحي تبغرب وانات كفصم وكم زخولونيو زقل زلهم قلفي تقراي بعل سلطان بالسجنا كاب سلطانو كل عال كم زخلي جلس علوم أب وانو خنات جونوسايد تقراي مكلاكيا سراويت بمنستر نزمر حزنا برا دكتور أبراهام بلاي كاب غربا جزيات جميرو عن كافلوتي مخانو خصص أنهم بفلايد ما بتي بجنرالز أركان جبرتين سايز مراحن بنبر عمرها حوحات بعد سابا ستايش بيت مغرسلا من لوتن كم زقوم كجلس يوس أنهم اتي أمون أبي حمد زخنا دكتور أبراهام بلاي بقدبا منسر أبي حمد سلطانو كسام مغيار سقمتي كسودو كم زخل حاوريتاتي جلسولهم كاب غربا جزيات جميرو أب أديس أبا زلو تجارو بوليتيكينياتات كابتي أب مقل زلو نيتوركن مقوي جالن بزقد دملكعو ننحد حدوم أب متلا فوديقوم كم زلو ينقارو لوميم جنرال سامورايونس جنرال يوهانس منقاق بحادق زمرحو نجنرال صدقان قبرتن سايق خصون كلو جنرال صدقان قبرتن ساي أب سمين از مكلاكي استفزم متقعتي خصو ونسمع انتخون أبتي حديث تتايش بيت مغر زلو تجارو بوليتيكينيات دما نتوم جنرالات عن كفت لوت مخانم يخصوهم بفلاي دما أبز حزوان اتي مقوجال ناب كبابي أو النت وردو بشم عقامة اندر تارنايان ناب زبل كم زورة دايوم من جتاز قلسو زلون أبز حزوان أب منغوتوم شمات بلسقنا زخونو تقارو زلو مكهار حزي ناب العلي بركة دايوبو منيستر أبراهام بلاي كابزنا بروح على فنة العيلو بأمبسادر النت كمدب كم زخل نيوم صابات زقلسو زلون أب السودان حيال دقما جيتش تلعلهم نغلط معلت زغطل دبداب درون RSF أب السودان خبير عنوة يبصح كم زلو تجلسهم حالتا RSF أب العلي كتما بورت السودان حيال متقعتي درون يكايدو كم زلو تجلسهم نزح حلف أوارح باستفلالي أنفتاتنا دفاز قني سراو السودان متنا سفح سر متقعتي RSF قتيمو كم زلو يجلس علهم ات متقعت هزون خلاي معلت قصيلو يكايد كم زلو نيو سودان تريبون أبزوص أبصاب حبيرو زلهم نا RSF درون لمحمسون أب كتما بورت السودان متقعتي درون كايدن كم زلوان أزيد ما بسراو السودان نابس حزمة تقاتل لسعرات المقلبات دعم سريع داق من متقعتي كايد كم زلونيو زيت تصبصبم RSF بوغن دوب السودان زدابو كابتات غزات بلو نايل سانن بوتات مليسون مقصار كم جمر زغلصو زلو حبرتات RSF سراو السودان اب غزات كوردفان زكايدو زلو تادراو سرحيتات مملاس زعلم كخون كم زخلو ون تعذبتي غلصوم زي خمزولن هالو أبال بوليتيكاوي قدا دعم سريع كم زهادة متقليس لهم باريسيف أم حداري كوردفان خوينو استمزز حمد محمد حميد أبال بيت مغرب بريزنت خوينو زقلقل خوينو بلوم علات كم زهادة متتصبصي بلهم أب تلفزيون على العربية بمقرب كاب دعم سريع كم زهادة بعلي أرقاقيس لهم زي دمان عريسيف خالق خبير سعرات خون كم زخليو زقلز لهم نجيت هجو ود سمرت تقراي ماخل عقرقرن عبن تخون كم زلا أتنقيهم سمرت أبزوز أو مجلسي مستيزي حجاوي زبالحو وحتى سليفهم قبل علم أن سيتقرأ قتلتن قفان زفز ومزلو أكلات كاب تكبارهم كقطبو صعب تقريبهم مسزي حجاو جل زبالحو وحتى سليفهم قبل على حزب تقرأ قتلتن قفان زفز ومزلو أكلات كاب تكبارهم كقطبو ودب سمرتيز أو عام بجيتاچو رداز مراح ودو ديمقراطياوي بارتي تግራይ سمرات أبزوز أو مجلسي زي حجاوي زبالحو وحات بمسار سمعنات بريتوريال تتعيش حجاو جزء من محرات تግራይ علوا مجلسي بمكادن قندي مساسين لأخون ناي جرام حالتات بمخان تግራይ ناي مدرسي أولي جبرا كم زلون يجلس زلهم سمرات كم زجلسو تيجوجلا كبل زجلسو حوحات كفلمات حيز سمعنات بريتوريا كي تكبرن مسرح سلام كي تناخرن عشاق النازرة
ከም ጸንሐ ብምሕባር ኩሉ ግዜ ዘጨንቆ ጉዳይ ድሕነት ህዝብን ምምላስ ተመጻበልትን ዘይኾነስ ጉዳይ ጉጅላዊ ረባሕታቱ ከማል ንዝፈጸሞም ገበና ስዒቡ ዝመጽእ ጉዳይ ተሓታትነት እዩ ክብል እዩ ገሊጹ ዘሎ እዚ ጸረ ሰላም ክብል ዝገለጾ ጉጅለ ስልጣን ካብ ግዚያዊ ምምሕዳር ብሓይሊ ካብ ዝብሕት ጀሚሩ ብምኽሪ ሻዕብያ ዘውጾም ሕግታት ይኹኑ ውሳነታት ንዓፋናይን ጸረ ህዝቢ መንነቱ ዘረጋግጽ ከም ዝኾነ ብምግላጽ ድማ ጉጅላዊ ረብሑ ንምሕላው ህዝቢ ትግራይ ኣብ ገዛ መሬቱ መእተውን መውፅን ስኢኑ ከተማታት ናዕንዩ ገጠራትና ኣባዲሙ መንእሰይ ኣልቦ ክልል ገይርዋ ይርከብ ክብል እዩ እቲ ውድብ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ሓቢሩ ዘሎ ኣብ ከቢድ ፖለቲካውን ዲፕሎማስያውን ስዕረት ወዲቑ ካብ ህዝብን ማሕበረሰብ ዓለም እናተነጸለ ኣብ ናይ መወዳእታ ተስፋ ምቑራጽ ዝርከብ ዝበሎ ሕወሓት ዓይኒ ዘውፅአ ዘይሕጋዊ ናሽፍትነት ተግባራት ይፍጽም ከም ዘሎ ድማ ገሊጹ እዩ ንኹናት ዝውዕል ገንዘብ ንምእካብን ብዘይ ኣግባብ ዘረፎ ዝበሎ ናይ ሃፍትን መዓድንን ከኣክል ንዘመናት ኣብ ኢድ መንግስቲ ጸንሑ መንግስታዊ ንብረትን ብሕጊ ከመሓድሮም ጥራሕ እምበር ክሸጦም ይኹን ናብ ሳልሳይ ወገን ከመሓላልፎም ከም ዘይኽእልን ብኣዋጅ ንዝተደንገገ ሓድግታትን ህንፃታትን ሎሚ ንስሙላ ጨረታ ኣቕሪቡ ይሸጦም ከም ዘሎ ውድብ ስምረት እዩ ኣረጋጊጾም በዚ ኣጋጣሚ እዚ ዝበለ እቲ ውድብ ኣብዚ ኸይዲ እዚ ትሳተፉ ዘለኹም ሰብ ሃፍቲ እቲ ኸይዲ ጨረታ ይኹን መሸጣ ሕጋዊ ከም ዘይኾነ ፈሊጥኹም ንባዕልኹም ካብ ከምዚ ዝበለ ተግባር ክትርሕቑ ደጊምና ክነፍልጥ ንፈቱ ክብል እዩ ጻውዒት ኣቕሪቡ ዘሎ እንተኾነ ግና እቲ ውድብ ዝሽወጡ ዘለዉ ሓድግታት ኣየኖት ምዃኖም ብዕሊ ኣይጠቐሰን እዮም ብተመሳሳሊ እቲ ውድብ ንመንእሰይ ትግራይ ብሓይሊ ኣብ ምግፋፍ ኢድ ንዘለዎም ዝበሎም ኣካላት ካብ ዘይሕጋዊ ተግባሮም ንኽቁጠቡ ተደጋጋሚ ከም ዘፈለጠ ዝገለጸ ኮይኑ ሕዚ እውን እንተኾነን ዘይረብሕ ዓስቢ ክብሉ ተስፋ ቆሪጾም ሓድነ ተጋሩ ምስ ዝብትን ዘሎ ዘይሕጋዊ ዝበሎ ጉጅለ ሕወሓት ተሰሊፎም ሓይሊ ብምጥቃም ኣብ ቅትለትን ግፋን መናእሰይ ዝተዋፈሩ ዝበሎም ኣካላት ካብ ተግባሮም ተቆጢቦም ምስ ህዝቦም ንኽስለፉ ውድብ ጻውዒት ኣቕሪቡ ዘሎ ኣብዚ ሕዚ እዋን ወጋሒ ፀብሒ ዳንኪራ ኩናት ዝጉስም ዘሎ ዝበሎ ሕወሓት ካብ ድሌት ወጻኢ ናብ ግንባራት እቶ ዝበሃል ዘሎ ዕጡቕ መንእሰይ ትግራይ እቲ ክካየድ ዝሕሰብ ዘሎ ኩናት ኣብ ብሄራዊ ረብሓ ትግራይ ጥር ትብል ዓቕሚ ከም ዘይብሉ ተረዲኡ ኩሎም ዓይነት ኣማራፅታት ተጠቒሙ ህይወቱ ንኸድሕን እውን መልእኽቲ እዩ ኣመሓላሊፉ ዘሎ እቲ ውድብ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ንውድብ ስምረት ሓዊሱ ተስፋ ትግራይ ዝኾነ ብሄራዊ ውድባት ትግራይ ዝበለን ሲቪል ማሕበራትን ፈረምቲ ስምምነት ፕሪቶርያ ብምዃን ቤት ምኽሪ ሰላምን ለውጥን ብምጥያሽ ኣንጻር ኣብ ትግራይ ዓዲዱ ዘሎ ገባታይን ድሕርን ዝበሎ ስርዓት ብሓባር ዘይተሓለለ ውዑይ ቃልሲ ይግበር ከም ዘሎ እውን እቲ ውድብ ይዝገለጸ ውድብ ስምረቱ ሎሚ ኣብ ማስዩ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ከም ዝበሎ እቲ ብድሕሪ ዳንዴር ኣይትብቆል ዝብል ዘሎ ሕወሓት ኣብ ልዕሊ ህዝብና ዘካይዱ ዘለዉ መጭወይትን መቐተልትን ኣብ ቅድሚ ሕጊ ንምቕራብ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ መላእ ህዝብና ሕድሕድ መረዳእታ ክሕዝን ምስ ኩሎም መደለይቲ ለውጢ ሓይልታት ተወዲብኻ ክትቃለስ ዕድመ እዚ ጨካን ዝበለ ሕወሓት ክትሕፀርን ዝተጀመረ ቃልሲ ኣጠናኺርካ ክትቐጽልን ንጽውዕ ኢሉ ውድብ ስምረት ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ፌደራል መንግስቲ ማሕበረሰብ ዓለም እውን ነዚ ጸረ ሰላም ዝበለ ሕወሓት ጠንቂ ዘይምርጋእ ናይ ዞባ ኮይኑ ከም ዘሎን ናብ ሕጊ ንምቕራብ ኣብ ዝግበር ቃልሲ ክትሕግዙና ንጽውዕ ክብል እዩ ውድብ ስምረት ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ሓቢሩ ዘሎ